بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. ما شاء الله. سبحان الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. ما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم